عندي هديه لك انت بالذات. اتشرف والله. للعوائل الفقراء، عندي 20 دونم ارض زراعية ارضي، انا اهديهن للعوائل المحتاجين واليتامى. جزاك الله خير يا الله. باشرافك انت. يا الله. باشرافك انت بان توزعهن، وانا مستعد لحد الان انا متبرع بهن. كان قبل شوي احد المواطنين وهذا يمي هو. اي. قدم لي وصل عن قطعه، يريد قطعه ارض. اي، قطعه ارض. وهذه يا هو ارض زراعي. الى وسط بهن. الارض زراعية وليس باسمي. زراعية، وين بيا منطقة؟ بين الغراف، لا بين ما شاء الله. مكان لك وسطى اذا تقتنع بيها قطعه ارض من ابو احمد. انا بخدمتك. زين؟ انا بخدمتك. واحنا هم نسعى لك بالاستثناء مالتك، وهاي قطعه ارض ان شاء الله جتك، زين؟ وناخذ رقم ابو احمد تواصل وياك ان شاء الله وبخير الدلل. جزاك الله خير. استاذ محتز، احنا نحكيها حقيقة ما نحكينا، هاي الارض زراعية. زين. مو محددة للبلديه، الى صار فراز من البلدية من المحافظ والبلديه، انا متبرع من 20 قطعه، ما حد يجاوز عليهن، يجي يوزعون قطع للفقراء المحتاجين. الله يوفقك، الله يوفقك. والعوائل الشهداء واللي ما عندهم، انا متبرع بيهن من حق الخاص. وباشراف المحافظ وباشراف البلدية وباشراف. انا اتواصل وياكم، واخذ رقم ابو احمد بكم خير تدللون.